أعلنت وزارة الانتقال الرقمي وإصلاح الإدارة في المغرب أن العودة إلى الساعة الإضافية ستتم ابتداء من الساعة 2 صباحا من يوم غد الأحد 22 من مارس، بزيادة 60 دقيقة في الساعة القانونية للمملكة لتصبح الساعة 3 صباحا. واش gang gang، فيديو جديد، نهار جديد وكلشي جديد. وقبل ما نبدا الفيديو، دير معكم داك like اللي جديد، يتابونا في la chaîne ويضغط ديك الجرس باش توصل كلشي جديد. الانستغرام راه كنكون ديما تما. في الفيديو غنتكلمو فيه على الساعة الإضافية غرينيتش +1 في المغرب. طلق لي ديك intro. الساعة الإضافية أو الساعة الصيفية في المغرب غتبدا في 2008 شهر 6، ولكن في دوك الساعة، في ديك الوقيته كانت مرة كتكون، مرة ما كتكونش، مرة كتكون، مرة ما كتكونش. وصلت 2018 قالوا غيديروا الساعة الإضافية تكون ديما، ما غيحبسوهاش. امتى غيحبسوها؟ حتى يكون رمضان عاد كيحبسوها، عاد كيرجعوا الساعة القديمة. ملي كيدوز رمضان كيرجعوا الساعة الجديدة. الفرق بين الساعة القديمة والساعة الجديدة، الفرق هو أنه الساعة القديمة كيكون الوقت ثقيل بزاف، و مثلا 7 العشية كتكون باقي الشمس، يعني الشمس باقي كاينة، و في الصباح عاوتاني كتلقى 7 الصباح الشمس كاينة، وبنادم خدام في الصباح. كاين اللي خدام في الصباح، كاين اللي قاري في الصباح. يعني مزيانة البنادم اللي خدام في الصباح، اولا مزيانة البنادم اللي قاري في الصباح، ومزيانة البنادم اللي خارج من الخدمة ديالو في العشية، ومزيانة البنادم اللي كيخرج في العشية من المدرسة. والساعة الجديدة عاوتاني باش خايبة. الساعة الجديدة أو الساعة الإضافية باش خايبة، هي أنه كتوصل 7 الصباح كيكون الظلام، وبنادم قاري في الصباح، كيكون قاري في الصباح وكيمشي في الظلام، وكيخرج في العشية كيخرج في الظلام. هكذا باش خايبة الساعة إضافية. وخرج بزاف ديال الناس ما عجبهمش الساعة الإضافية، وباقي لحد الآن باقي كاينة. كما أسلفت الذكر في العناوين، تحقيق الظهيرة نخصص للساعة الإضافية والجدل الذي يتواصل إلى حدود الآن. فمنذ إضافة ساعة إلى التوقيت القانوني للمملكة سنة 2018 لم تتوقف الدعوات التي تطالب بالرجوع إلى توقيت غرينتش لما يلمسه العدد الكبير من المواطنين المغاربة من انعكاسات سلبية للتوقيت الجديد على الحياة اليومية لكل المغاربة. حاليا النشطاء عبر مواقع التواصل الاجتماعي نجحوا في تذييل عريضة ضد الساعة الإضافية وقعها أكثر من 300,000 شخص إلى حدود الآن، وكيسميوها الساعة القانونية، أما راهي ماشي قانونية. علاش؟ خاص تكون الساعة دائمة. علاش قالوا هما؟ علاش خرجوا في القرار ديال 2018 يخليو الساعة دائمة ما يحبسوهاش؟ حيتاش أن قالوا الساعة الإضافية تكون ديما، ما غيحبسوهاش كاع، لا في رمضان لا في كلشي ما يحبسوهاش، غتكون ديما مدة الحياة. ولكن هما كيحبسوها، كيرجعوا الساعة القديمة، كيرجعوها في رمضان. يعني هذه كتسمى الساعة ماشي قانونية. داكشي علاش خايفين من الربلان هذا، وداروا علميكا كما كنقولوا حنايا. وكاين الناس الواعية عايقة بال plan. ودابا وصلنا لهاد الفيديو، ديروا معكم داك ال like اللي جا جديد، يتابونا في la chaîne. وتضغط الجرس باش يوصل كلشي جديد، ودوزو الانستغرام راه كنكون ديما تما. وفيديو جاي نتلاقاو.